السي علي يعطيك الصحة، راك جبتها سوا سوا. سي علي على بالك بلي انا وليت maire؟ يا ال maire يا مازال ما راكش maire. شحال عندك؟ 5 كراسي على 9. شكون قال لك دليله هذيك راح تفوت عليك؟ يا سي علي ما تقلقش روحك، هذيك مدام دليله خليها عليا انا. انا درك نشوف كيف ندير لها الواسمو وانا اللي نفريها معاها، غير ما تقلقش روحك. شوف ما تفريهاش انا نفريك. اسمع برك، انا ما تسمع فيه، اخرج خلينا نهضروا. باندي ما نخرجش. اخرج ما تخلينيش نكسر عليك هذه كابينه. دزو ماهم هذا مصير امه. اخرج انا من الصباح حنا نستناو. ما نخرجش. يا جماعة يا جماعة ما تقلقوش رواحكم يا اخي حميده، تعرفوه دوك نخرجها. مصباح ولا حاكمه ما خليت حتى واحد يخش. صحيت صحيت. واش كاين هذا؟ نظموا رواحكم. عملوها بينا ولا كيفاه؟ نظموا رواحكم يا جماعة. الو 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 دليلة، انا المامون. مامون؟ شكون عطاك التليفون تاعي؟ غير الخير. اصبري دقيقة، راكي ما سمعتيش. واش كاين؟ بغيت نقول لك باللي راكي ربحتي في الانتخابات ورانا حابينك تكوني هنا. ال village راه محتاجك. ما تحتاجني ما نحتاجها، البلاد عندها نتوما مواليها، دبروا لسانكم. واش المهم؟ غير خير قبلك. dégage اخرج يا ولدي عليا، اخرج اخرج وزاد الدم زاد الدم وما حزم لا سطوم، ما ناكل ما نشرب وراني فرح. ايا بالعقل عليك باش نمرك القطوطه. مسعودة، واش اخوتي لاباس؟ تفضلي تفضلي. ميسة واش اختي لاباس؟ ما عليكش؟ واش؟ اقعدي اقعدي اقعدي، هاني جاية. أنا هذا وين شربت قهوتي. زوج سكر. أهلا. مساء الخير. أهلا. واش راكي؟ لاباس؟ أهلا ليلى أختي. مساء الخير زهرة. واش بينا؟ واش راكي؟ لاباس؟ وانتوما؟ مبروك عليك اختي زهرة. على واش؟ جينا نبارك لكم على الترشح تاع لوستك دليلة ونبقاو في الباب. ها تفضلوا تفضلوا تفضلوا. عيشك. لاباس؟ لاباس؟ هاكي قعدي قعدي. عايشك عايشك. صبرينا، نقدر نحكي معك دقيقة؟ وش بيك صبرينا؟ علاه منين تشوفيني تبدلي الطريق؟ ما كاين والو. كيف ما كاين والو؟ وخوك حكيتي معاه ولا نحكي معاه انا؟ شوف ايوب، موضوع هاد الزواج ماذا بيك تنساه، على خاطر ما نقدرش نخلي خويا وحده. سامحني ايوب، شوف حياتك. شوفي هذيك اللي جابت الباك واحد العام خلاوها جداهم تقرا في الجامعة. راكم غير تخلطوا. كنت بكري تحب واحد الطبيب براني، كان هنا يخدم في لامجي، وماليها ما قبلوش بيه، اي هربت معاه ومن هذاك النهار ما بانتش. انا خرجت من دارها مع عروسه، شفالها كيما اليوم. راكي تكذبي فيا. داروا عرس. يعطيك الصحة، ربي يتملى على خير لوستك دليلة، فرحنا لها بزاف توحشناها. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. الحق الناس الكل تشكر فيها. الله يبارك. هذا مش راح يجيبوا قهوة. سليمان، واش نسى هذو كامل دايرين لي عرس هنا؟ هادو جاو يباركوا لاختك كي ترشحت في البلدي. سليمان، واش بها عينك الزوجة؟ انا ثاني مول كلشي حاب يبارك لي، اي بارك له، زاد بارك لي، كي حبيت نخلفها ونبارك له، بارك لي قبل ما نبارك له. خرجيهم عليا، يرحم والديك. سليمان ما جاياش. سليمان هيا سامحونا، بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. هيا سامحونا، بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. هاي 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 هيا هيا، سامحونا العزيز، هيا سامحونا سامحونا، بارك الله فيك، سامحينا ميمة، سامحينا. هذه كاع مازال ما ترسمتش ويهزوا في خشومهم. سامحينا الحبيبة، سامحينا، يعطيكم الصحة. وعليكم السلام ورحمة الله. سي سعود، واش راك؟ مرحبا خويا، لاباس؟ لاباس خير، ربي يبارك فيك. الحمد لله الحمد لله، عاش من شافك. الله يحفظك. اشرب قهوة. راه وقت غدا السي العطار، قهوة مقبل. صحيت صحيت صحيت. واش راك شوية؟ على بالك يا مسعود انت انسان هايل. ربي يحفظك. هايل بزاف بزاف. جزيك خير ان شاء الله. وحتى باباك، باباك نعم الناس. الله يرحمه. وراني نعزو حتى هو، شوف وعشنا مع بعضنا والله عشرة كبيرة سي. صح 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 صح، كاينة حتى انت راك مولا خير وعشرة زينة، وما نساوش عشرتكم، كنا دار واحدة. والله وعلى هذه انا جيت اليوم اسمع باش نهضر معاك على الواسمو اللي رايح يكون غدوة ان شاء الله. اخي على بالك باللي لربما جايين مسؤولين كبار وجاية معاهم الصحافة، لربما غدوه يكونوا هنا يملاو لنا البلاد. ماذا بينا كونوا رجاله ونكونوا قد المسؤولية. يا رجل هذه بلا ما توصيني، هذه البلاد بماليها يا رجل. البلدية هذه لازم حنا اللي نوقفوا بها. راني هنا عليا. صحيت انا هكا نحب الرجالة. شتي في هذه المواقف نعميه متهني. وعلى هذه اللي قلت انايا على بالك انني تاكل عليك بزاف، تاكل على القايمة نتاعكم. انعم يعني خي على بالك بلي غدوه رايحين يجيو باش ينصبوني، مالا ماذا بك تنتخبوا عليا وتكون الاغلبية ان شاء الله. هذا وين فهمتك. هذه ما نقدرش يا سي العطار. كيف هذا اللي ما تقدرش؟ انا نقول لك علاش. انا ناوي ان شاء الله وعلى ربي باللي انا اللي راح نحكم رئيس البلدي. والله هي يعني بالك القائمة نتاعكم انتم اخي جابت غير 5 اصوات من 9. وزادوا قالوا لي باللي يا واش سموها مدام دليله هاي مش جاية. ايوا هذيك اللي قلت لك. هي دخلتك الفهامه مسعوده. واش دخلك انت في مدام دليله؟ واش راح لك انت فيها؟ اسمع مسعوده. ما تتلاحش برك هكاك. تبانت لك السياسة هذه يصدم برك. هذيك اللي قلت لك ما نقدرش. ما تقدرش يا سي مسعود. ما نقدرش من الاخر ما نقدرش والو. ايوا معليش. دابا باللي انت ما تحشمش وما تقادرش. ساعات برك كي توالي هكذا يا طماع. قالوا انتخبوا عليا. صابرينا كي هنايا كنت نحوس عليك. نعم دكتور. les analyses تاع خوك يشرب في الدواء تاعو. malheureusement لو كان يبقى هكا ما يشربش الدواء تاعو يدخل l'hôpital. يعطيك الصحة دكتور. ها كما حكيت لك عيطوا لي قالوا لك ربحتي في البلدية. يا أستاذة روحي معايا بشوية وفهميني، أنا على بالي أنت راكي فاهمة، أنا اللي ما فهمت والو. ونقولوا يا سيدي نخش راسي وما نروحش، واش يصرى؟ إيه بني مصيبة. صح صح صح، سالي على أمك سليمة. واش كاين يما؟ واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ اصبري فهميني، فهميني بالعقل. واش دير فيا؟ خير اصبري فهميني. تبيعني ما بعتكش اصبري. يا قولي لي واش قالوا لك؟ الخير. هسه يا جماعة، هسه من فضلكم يا جماعة، واش نقول لكم؟ يحيى سي العطار، يحيى سي العطار، ويحيى سي العطار. سامحونا سامحونا يرحم والديكم، ما عندناش الوقت سبحان الله. والسيد ممثل الولاية راه عنده هضره حاب يقولها لكم، تفضل. شكرا. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، نرحب بكم ونهنيكم على ثقة المواطنين فيكم، ونبلغكم رسالة الولاية والسلطات المحلية اللي راها تاكل عليكم باش تكونوا قد المسؤولية للنهوض بهذه المنطقة وتكونوا عند حسن ظن المواطن. باش ندخلوا في صلب الموضوع لازمنا نستعجلوا في تنصيب رئيس المجلس. نبداو التصويت بكل شفافية. انتم مصباح وانتم تهضروا على الديمقراطية والشفافيه وما نعرفوا شني وما نعرف كيفاه. علاه جماعة العطار جبتوا لهم الكوكاو والبايطه تاع عجي والقرع نتاع الماء، وحنا ما جبتوا لنا لا ماء لا بايطه عجي لا كوكاو. سبحان الله، لا هما عباد وحنا ما عندناش ولا كيفاه. والله يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة بشوية برك يا سيدي، نديروا الاجراءات تاعنا، نصبوا رئيس المجلس ومن بعد ان شاء الله الكوكاو راه كاين وتاكلوا الكوكاو. تجيبوا لنا الماء والبايطه تاع والكوكاو كيما جماعة العطار، ولا ما كانش تصويت. حتى على العباد وناخذ الكوكاو. العميد تاكل الكوكاو ولا تخرج فيه. شو العميد؟ معليش اسمحونا، سي الامين العام. نعم، روح جيب لهم الكوكاو والبايط تاع الجو. حاضر تفضل. الماء سبحان الله، يعباك هما عباد وحنا مالناش. يما يما يما. يما. عم جابوا لك الكاكاو والجي، نقدروا نبداو اسيدي. تفضل تفضل اسيدي، تكل على ربي تفضل. هكذا نقدروا نخدموا. ويه صحيح. اذا نطلب من القائمة اللي فازت في الانتخاب تعطينا المترشح نتاعها. اذا نبداو التصويت. اللي معاه سي العطار يرفع يديه. انا سي العطار، انا هنا. نبداو نحسبوا 1 2 3 4. اذا سي العطار عنده 4 اصوات و4 ضده. سي الامين العام. نعم. هذا المجلس فيه غير 8. كاينه وحده غايبة سيدي. اما لا، ماذا بكم تشوفونا حل؟ خليها ودي العطار يا ودي، لازم واحد يسير ولا ايه هو ما خليتوش على عبد الانتخاب. انا باش نقول لك والله وعلي. صباح الخير الميمون. صباح الخير. هات لي نجيب كاسكروت. هاتي. روح راني نقرا درك ومن بعد نروح. راهم بدو ينصبوا المجلس. شكون داروا الرئيس؟ راهم تعادل 4-4، واحد فيه ما حب يطلق. Impossible. كيف راه يديروا درك؟ الله اعلم، الله اعلم. يا جماعة راح الحال، انتخبوا عليا وخليونا نروح وسط. كيف هذا ننتخبوا؟ واش اخويا ما تشبعش انت خلاص ولا؟ سبحان الله. والله وقيلا البلدية مكتوبة باسمك ورثتها. ايه يا راحتي الله يرحم والديك. يا راجل يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة يا جماعة انعلوا بليس. يا جماعة يا جماعة واش بيكم هذا؟ انعلوا بليس، خلونا نكملوا الخدمة نتاعنا بهدوء. ما بيكم هذا؟ هذا ماهيش هكذا، هذا ماهيش هكذا يا جماعة.